المتتبعين والمتتبعات ديالنا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله، نهار جديد مع اختكم خديجة الي فلوق. المهم خوتي خواتاتي، جيت نشرح لكم او نفهمكم، حيت بزاف ديال المتتبعين ديالي يمكن فهموا غلط، حيت قالك بعض الظن اثم. انا ما بغيتش نفهم لكم غلط، يمكن نتوما فهمتوني غلط، وجيت نوضح لكم واحد الحاجة اللي هي بسيطة واخا نتوما صعبتوها. المهم بالنسبة للمتتبعين ديالي، ماشي كلهم المتتبعين ديالي اللي ما بغاونيش نخرج لهم من الفيديو ندافع على اختي ابتسام او داكشي اللي صحاب لكم نتوما، صحاب لكم انا دافعت عليها. انا ماشي دافعت عليها، انا دافعت على الريف، انا دافعت على الريافه ديالنا، يعني ماشي دافعت على ابتسام. قلت لكم ابتسام عاونتنا، درت فينا الخير والله يجازيها بخير، قلتها لكم. ولكن شنو قلت لكم اخوتي اخواتاتي؟ شنو قلت لكم؟ انا ما قلت لكمش راه ابتسام دارت ولا ابتسام ما دارتش. اصلا من ال départ ابتسام ما كانش باغياني نهضر وما كانش باغياني نخرج من الفيديو، ولكن انايا بقى فيا الحال. علاش الريافه ديالنا كيدعموا الناس اخرين وما كيدعموش الريف ديالهم؟ وماشي كلشي، وما كنعممش على كلشي، واغلبيه ديالهم داروها، وهادوك راه يكونوا تفرجوا ولا غيتفرجوا الفيديو وغيعرفوا كلشي، ماشي مشكل، ما علينا. قلتوا لي هادشي راه ماشي شغلك هادشي، لا لا خوتي، علاش انا ماشي شغلي؟ علاش انا ماشي شغلي؟ علاش؟ شنو قلت؟ قلت لكم الريافه ديالنا راه الريف محتاج ليكم، راه حتى حنا عندنا المساكين، عندنا اللي محتاجينكم، حنايا محتاجينكم. كنقول لكم اخوتي اخواتاتي، راه الريف محتاج الريافه ديالو، ما كاين حتى شي عيب، ما علينا. انا بغيت نقول واحد الكلمة، وبغيت ندير واحد التحية طيبة لاختي جنيده. علاش؟ حيت جنيده عطات القاصح ما عطاتش الكذوب. مهم ماشي مشكل، غادي ما كنقول لكم راه الناس ماشي بحال بحال، كاين اللي غيفهم وكاين اللي ما غاديش يفهم، وداكشي شغلهم. بالنسبة لاختي ابتسام وخويا حفيظ، داكشي اللي وقع بينهم وبين عائلتهم، الله يجمع شملهم والله يطفي داك العافية، الله يطفي داك النار اللي شعلات. نطلبوا من الله تعالى يطفي الغضب ديالهم، حيت شحال ما تعكروا هاد الايام، شحال ما توسخوا داك الماء، مازال ان شاء الله بالرحمن الرحيم غيصفى. بغيت نقول لكم واحد الحاجة المتتبعين ديالنا، انا ماشي نكره الخير، انا ماشي نكره الخير، انا ما كنعرفش شي قنوات فلانه وفلانه وفلانه، انا كنعرف قناة وحده اللي هي جنيده تيفي، هي اللي دعمتنا طلعتنا، هي اللي وقفت معنا بدون مقابل، ما خلصناها ما عطينا لها. وانا ماشي نكره الخير باش نجي باش انا نوقف معكم، نجي مع الناس وننسى الخير ابدا. وابتسام وقفت معنا هي وخويا حفيظ باش يدعمونا، باش يطلعوا لنا شوية القناة حتى حنا نستافدوا منها، حتى حنايا نخدموا على قناة ديالنا وكيشجعونا. و شنو غنقول لكم، بنادم اليوم الا ناض ونكر الجميل ونكر داك المعروف، راه كيتسمى ولد الحرام، كتسمى بنت الحرام، راه ما عندهاش تصيله. هذه باش تعرفوها. علاش بنادم كيكون نكار الخير؟ انا ما فهمتش علاش الناس بنادم كيكون نكار الخير. ابتسام وحافظ ناضوا هضروا في الفيديو، وابتسام هضرات قالت باللي انايا الناس اللي قرابين ليا ما وقفوش معايا في المحنة ديالي وفي المحنة اللي دازت منها الوالدة ديالها، داكشي بقى فيها الحال. شكرت المتتبعين وشكرت القنوات اللي وقفوا معاها وشكرت العائلة اللي وقفوا معاها، وقالت باللي راه كاين شي عائلات ما وقفوش معاها وما هزوش حتى تليفون يقولوا لها الحمد لله على سلامه الميمه، ولا كي بقات، ولا لاباس عليها، ولا واش خصك شي حاجة، ولا غير كلمة طيبة. بنادم راه الحمد لله كل واحد برزقه، يعني غير حنايا نجيو ندعموك، نوقفوا معاك في المحنة ديالك. حيت عائلتهم فين ساكنين ما بين فاس راه ما تماك والو، 40 دقيقة ديال الطريق. ولا نقولوا حنايا ساعة ديال الطريق ما بيناتهمش، يعني باش يجيو يوقفوا معاهم بقى فيها الحال. اما حفيظ الا ناض هضر المشكل اللي بينه وبين اختو، يعني راه داكشي بيناتهم، حنا عارفين داكشي بيناتهم، ودابا ان شاء الله غيرجعوا خوت وغيمشي داك المشاكل وغتطفى داك العافية اللي قلت لكم، وغا يمشي لهم داك الغضب، حيت راه ساعات الشيطان والعواشر، وغيرجعوا بيناتهم. انا بعدا غنهضر على راسي، انا ما هضرتش فيهم، انا غير واحد الحاجة اللي قلت علاش بنادم كيصيفط لدوك الناس اللي كياكلوا ويديروا في الجيب، وبنادم كيقول ليه دير هادي ودير هادي وهما ما داروا والو. علاش انايا عندي الفلوس وبرزقي بغيت نعشر نطلع انايا للاطلس ولا الفاس ولا الافران ولا المكنس، وانايا نخلي الريافه ديالي محتاجين؟ علاش بنادم؟ علاش ما تشوفوش في الريف؟ علاش ما تشوفوش برا ديال الناظور، برا ديال الحسيمه، وتشوفوا المعاناة للناس اللي عايشين فيهم؟ علاش انا غنمشي نعطي لهادوك؟ ولا بغيت نعطي لشي حد ولا ندير شي حاجة نقول لهم عطيني النمرة ديال داك فلان، ولا عطيني la carte nationale ديال داك فلان، نصيفط له الامانة، واللي محتاج شي بير يديرو، اللي محتاج شي سقاية يديرها، واللي تهرس له شي حيط يديرو، واللي ما عندوش شي دار يبنيها. هذا راه اجرهم عند سيدي ربي كبير. ولكن علاش انا غنصيفط لهادوك الناس اللي عامرين فلوس كتجي لهم 30 40 مليون في الشهر، وانا غنزيد ليهم 3 4 المليون من كل واحد؟ راه انايا اللي كنهضر معاكم، راه الناس عاودوا لي راه باعوا الذهب ديالهم، باعوا، عرفتي، ما لقاو باش يعطيو، بلا داك الناس اللي كتكون عندهم هكا داك الحصيصه جامعينها للدواير الزمان، كيقول لهم راه فلان خصو هادي فلان خصو، كيهزو كيقول لك لا حنا حتى هذا صدقه، علاش انا غنخبع الفلوس وهاد الناس محتاجين؟ وفي التالي دوك الناس ما كيوصلوش الامانة ديالهم، كيمشيو ياكلوها ويديروا بارتمات ويديروا السيارات ويديروا الديور ويديروا هادي ويديروا هادي. احنا راه ما درنا منكم والو باش تعرفوها، بلا ما تهجمونا لا انا ولا جنيده ولا ابتسام، راكم شتو جنيده راه كتقولها لكم من الفم محلول حتى لهنا، كلشي داروا لها راجلها وهي بدراعها. وانا كيما شتوني انا اليوتيوب ما دار لي حتى حاجة، كلشي كان عندي الحمد لله، كلشي برزق ديال الزوج ديالي وبخدمته، اما جبنا والو منه. علاش الحسد؟ علاش كتحسدوا بنادم اللي كتجيلو 1000 درهم وكيعطيها في شي حاجة، وما كتحسدوش بنادم اللي كتجيلو 20 30 40 مليون في الشهر؟ علاش؟ مالكم على هاد الشيء؟ مالكم على هاد الحسد والغيرة كاع؟ جيت انا ندافع، ندافع، كلاني قلبي على جنيده وكلاني قلبي على ابتسام، ندافع عليهم. علاش ما ندافعش عليهم؟ نوقف معاهم، علاش ما نوقفش معاهم؟ ومع اني انا ما وقفش معاهم، انا غير هضرت الحقيقة، انا قلت داكشي اللي كاين، انا هما دافعين براسهم على راسهم. علاش هاد الحقره كاع؟ وعلاش هاد السم ولا هاد الحقد وهاد الغيرة؟ مالكم؟ انا ماشي نكرت الجميل، انا ماشي نكرت الجميل، انا غنقولها لكم ونعاود نقولها لكم. انا النص الكبير ديال المتتبعين ديالي عرفوني مع جنيده ومع ابتسام، باش تعرفوا انا ملي كنكون مع شي قناة اخرى راه كيشدوا سميتي وكيحيدوها، راه كيصحاب ليهم صافي انا راه درت الدار ودرت السيارة من هذا الشيء، هما عارفين هذا الشيء انا عندي ودرتو قبل منهم، وماشي من اليوتيوب وماشي من حتى شي بلاصة، درتو من الدرع راجلي. انا وياك نوقفوا باش تعرفوا بنادم راه فيه السم وفيه الغيرة، وما تيقوش كلشي. جنيده الا جات هضرات داكشي فمها، داكشي شغلها، وجنيده كتقول لكم انايا راه ما جيتش وهضرت، راه كاين الناس اللي متضررين من هاد الشيء عاودوا لها، راه عندها الدليل القاطع بالفيديوهات والاوديوات وكل شيء. كيهضروا معاها الناس كيقولوا لها راه دوك الناس راه عطينا لهم قده وقده باش يديروا هادي يديروا هادي، راه ما داروهاش، راه ما داروهاش. واش نتوما مكلخين؟ واش ما سمعتوش نتوما شحال هادي كانوا بزاف ديال القنوات كيهجموا هاد الناس، كيقولوا راه فاعلين وتاركين، راه كلاو هادي، حتى واحد ما بغاش يثيقهم. واش بنادم ما كيفهمش؟ انا ما فهمتش، ولا بنادم ما كيبغيش يفهم؟ انا والله ما عرفت، ما باليش، انا ما بالي والو من هاد الشيء. نجد جنيده راه مازال غتوصل معاكم الحقائق كبار اللي نتوما وانا وابتسام وحافظ ما عارفينهمش، وبزاف ديال المتتبعين ما عارفينهمش. هاد الشيء راه ما كيجي لهاش منا باش تعرفوها، هاد الشيء راه كيجي لها من المتضررين اللي تضروا مع هاد الناس باش تعرفوها. حنايا فين عرفنا القنوات الكبارين غيجيو عندنا؟ حنايا اللي القنوات الصغرى يلاه بدينا البارح يدعمونا، علاش ما جاوش عندنا يدعمونا؟ علاش ما طلعوناش؟ حيت حنا ما عندناش 6 7 المليون اللي غناكلو عليهم، ما عندناش شي رونج روفر اللي غنعمروها ونطلعوا عندهم ونديو لهم الحواله مقطعين ومصوبين والصنادق ديال ال dessert وهادي وهادي باش يدعمونا. لا اختي، انا بعدا انايا غنهضر على راسي، انا ما نديرهاش، انا ما نديرهاش. راه لا وصلني انا نطلع السيارة وندي لهم والمساكين هنا كيموتوا بالجوع، شنو غنجيب من هادو؟ بالعكس راه بنادم بزاف ديال الريافه ديالنا داروها بزاف فيهم، وبزاف ديال اليوتيوبرزات اللي وقفات معاهم جنيده وابتسام ونكروها ونكروا الجميل ديالهم، كانهم عمرهم ما دازوا في حياتهم، عمرهم ما طلعوهم. هما لو كان ماشي جنيده والله ما يعرفوا شي، والله ما يعرفوهم شي واحد ولا يسمع عليهم فين جايين. واتقي الله هاد خوتي، بزاف ديال الناس كيقولوا لي اتقي الله، انا تقي الله. انا شكون قال لكم انا ما اتقيش الله؟ هاد الناس اللي عزازين عليكم دعوا معاهم بالهداية، الله يهديهم ويهدينا ويهدي الجميع، والله يصفي القلوب. ادعيو معاهم الله يجمع شملهم. راه هادوك خوت شحال ما تناتفوا غيرجعوا، شحال ما تناتفوا غيرجعوا. المهم ما ديروهاش مني قلت الصواب. غنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله، حيت حتى انا غنجي لكم بواحد الفيديو اخر ونقول لكم شي حوايج اخرين. حتى المتتبعين ديالي كيسولوني وانتم غتكونوا حاضرين وشاهدين. يلا خوتي السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر ان شاء الله، ومبروك عواشركم، صحة والهنا ان شاء الله وطولة العمر، والله يهدينا ويهديكم ويهدي جميع المسلمين ان شاء الله.